ما رانا عاود ولينا. تنشوف غير بشوية، درت لها غير فرينه. فرينه نكملها في الطروه ونكسن باه ندير الكاكاو. Ça y est كابتيت على بالك هذا وراني كابتي الكاطو كي داير. ça y est راه تولي لي غير بشوية بوبينه مليح، هي نيشان نيشان يجي فيها بشوية ابيض وشوية. ça y est ça y est très bien. انا بغوها، انا تاك نبغي نموت عليه داك الكاطو. يجي طري. يجي طري، يجي شباب، تاكلها بالقهوة هاك حلا، تبغي تاكلها بالحليب، تبغي تاكلها وحده، تبغي. انا نموت عليه هذا ال gâteau. ça y est كابتي طلع هذا راني غير بشوية بشوية. اصبر دوك تولي عجينه. شوية ويطيح كركو. حبيبي خويا هذا ولدي، هو يبغي العجين، هو يبغي دوك نعطيه. يبغي يخدم دوده. يبغي دوده. واه قلعتي طرف المضروك هنايا وحده، هذا الابيض قعد، وهذا هذا نديرو له كاكاو باش يولي marron في الشوكولا. توفيق هاي الدودة تاع توفيق راه يلعب بها. يدير ولدي الكاطو. يدير الكاطو. ها احسن ما قبلها اليوم؟ لا ما رحتش. أدري أخدمي. مشى غير مراد. خدميني. مشى خالد. خالد تاني مشى. يجي خدمي ماشي. وي ساعات. ماشي قاطع هذا. يا جمع. خاطر جاي نديرو لهم. هم طالبين على الكحك بدنا. نعاودو لهم تاع الكحك. واه نيشان نيشان نعاودو الكحك. كحك ولا لامونا درنا؟ لامونا درناها كاع نعم هي الاولى. واه الكحك نعاودو لكم الكحك la prochaine fois. هما الكحك راهم حتى طلبت عليه خاطر. واه les gâteaux anciens طورنو. احكي لنا شوية على les gâteaux anciens اللي كنتو ديروهم بكري. الطورنو، الكحك، الغريبيه، القريوش، المقروض، هادو كاع تاع بكري. زواقه. زواقه حق قبل هذيك كيطونو. ثاني toujours la même recette هادي وتطحن وتخرج. ثاني نديرو هادو كاش نهار ان شاء الله. بوسولات مسو. بوسولات مسو يجي ثاني شباب. هاي بالجنجلان. يجي بالجنجلان المهم. بالجنجلان. تعرف شنو فكرت قبيلة من كنت نشري في السوبرات هنا تاع ال consulat تاع المغرب. لقيت عندها كيسموها، سميها لي يا ربي، يكون بين نديروها tarte، كنت ديرها لنا بكري. كرموس. تاع confiture تاع كرموس. جبت تاع كرموس سموها هذه. تاع كرموس هي تجي شباب تباع ب les confitures. بصح تاع كرموس، تاع كرموس تجي مليحة، surtout لا كان فيها هذاك الفتات هذاك entier. entier. كنا نديرو confiture في الدار. واه ليش؟ انا كان عندنا، كانت عندنا كرمه هنا حنا في الدار. واه كنت ندير كرموس يتقال confiture entier. نيشان كرموس. C'est vrai. ها كنا نخدموا واحد الصوالح كنا نديروهم وحدنا، ما كنا نقيسو والو، ما كنا نقيسو والو. المشماش تاع الاول تاع الاخر تاع بطيخ. تاع بطيخ تاع هذا العام. واه حلاوة تم عجبهم. Bon انا ما عندك السكر راني شوية كي شغل راني éviter ما. هذا العام قلت لك قبل تاع التشين نبغيها انا تاع التشين كاع ما يجيش الشباب كبار. بصح اللي نديرو في الدار naturel الشباب يجي الشباب يجي طبع واحد اخر. هذاك تاع القواطه طحنوه بكلشي، حنا نراقو ونقطعو les tranches تاع كيجي شباب. هذا العام ان شاء الله ندير ان شاء الله. ان شاء الله. هيا نقطعو هكا. partie. خدمي خدمي خدمي. واه ممكن نقولو راحة. شوف كيجا دايرة. Ça donne envie de تاكل، فهمتها tout de suite. انا نسيت نجيب له الاخر، كاين واحد اخر صغير. هذا هو قلت لها وين كابتيت الكاطو كي داير، ما كنتش مقابل بالكاطو. قالت لي بصح ما كنتش عارفه شتاهو. ما كنتش عارفه شتاهو. ايوا ديري وحده فوق وحده. صح. ايوا هذه هي l'option. يجيك ال roulé، يجيك ال roulé. شوف ايوا طبقي. شتي كي تخرج شباب؟ واه يجي شباب. انا نبغيه ما على بالك بلا قهوة ناكله في الليل، des fois نبغي نغصغص. يجي قصي هاك. واحد قال لهم موح الوهراني، قال لهم هذا الاكتوب متزوج مع اوت. هما anormal، هما anormal بحالك anormal. الصيف قال لي قبيلة خالد le 5 نوفمبر يبرد الحال. نوفمبر مازال la semaine prochaine. voilà 5 نوفمبر. توحشنا المشتى، توحشنا البرد. oui داري جليد malgré ما كاينش النوم، بصح كان جليد سنة ما كانش. كاش والله ما كانش. ريحه البرد ما كايناش. داري انا نعقل ما كان سبتمبر نلبسو الفيستات كي تكون المغرب هكاك ولا نديرو les vestes. واه واه الصباح يبدو يقوموا بالفيستات. واه دروك ولد عمي تنقلع اليوم الصباح شوية برد الحال زعما ماشي حموان. صافي ديال البرد صح. اليوم رانا نهضروا على الدار، نهضروا على برا. bien ça dépend ديال كاين ديال الحامي. حنا عندنا برد الحال. برد الحال parce que الحيطان حنا عندنا اختي راهي شوف هذه. شوف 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 اختك كاطو هايدي. ها يعرف خويا يعرف. صح حكات وليدي ما تعطاش الورقة. ما في نجيب داك الصغير يدير بيه. المهم حقراته. درتولي ولدي ياه. هاته. درتولي ولدي ياه. شحال دار؟ درتو جوج سنيوات هذا. اختها السنيوات كبار، واحد راه يطيب وهذا زاد. دوك نوريكم اللي راه يطيب. يقطع غاية هذا زعما كيما تاع petit déjeuner كيما. حتى الحال نديرو gâteau sec ثاني شباب ان شاء الله. يقطع غاية gâteau sec. OK voilà ها هو اللي راه يطيب في الكوشة. توفيق فين راه دايرة توفيق؟ تين والبطاطا. هني هني جني بني. اليوم الحشا لوبيا خضراء، اختها ما شاء الله يعطيها صحتها، وخبز تاع الحمراء والبطاطا بالزيتون والبصله والثوم والصوالح وكلش والتقليدي وشوية تاع فرما شوية كوده. وش هذا مليح هذا je vous conseille ولا شي تاع 120 mille على الاخر والله لا vraiment مليح. شدت ليا بالثوم والموزايه حاضره، ونحمد الله عز وجل على هذه النعمة. قولي لنا كلمة اختاه. الحمد لله يا ربي. اليوم حشاء خفيف بسم الله. انا بعدا بطاطا هذه نبغيها، بطاطا بالبصله والبطيخ والله نبغيها. انا نبغيها هاد الصوالح تاع الناس مساكين. الحمد لله يا الحمد لله يا ربي. كثر خير ربي سبحانه على النعمة. امين يا رب العالمين. اي شهية طيبة اختاه. سلمك شهية طيبة انتم ثاني. ها هو الكاطو تاعنا اختاه. جيتي؟ ها هو الكاطو تاعنا كيفاش طاب، شوف كيفاش جا داير ما شاء الله. شو هاي الحبة جا شباب. او ما شاء الله. غادي ندوق واحدة. بسم الله. جا شباب. نقول لكم حاجة صحتكم سيوه. نقول لكم حاجة اقسم بالله لا خير 100 fois ملي تشريه من برا. ملي تشريه من برا bien sûr 100 fois. حاجة تخدمها ونقيه وباينه زعما ما فاهم. voilà ما شاء الله. نزيدكم حاجة، هذا c'est la même chose مادام هي طول مادام هي دروك راه طري. لا دروك راه طري ويزيد يطرى يزيد يطرى. انا نقول لكم ما شاء الله. انا نزيد شوية. اميره راه ريجيم. ريجيم العوج. ريجيم العوج. هذا وين تعشينا انا واختي. غادي نزيد ندي حبه معايا نحطها عند راسي. toujours عندي حبه في عند غصغيص في la table de nuit عند راسي. toujours عندي je préfère gâteau كيما نهار كحاجة très sucrée. صحت الله يسلمك. ميرسي اختاه. هيا خوتنا les DZ واخواتاتنا صبحوا بخير، ليلة سعيدة ان شاء الله، وفي فيديو واحد اخرى ان شاء الله. بالك يكونوا ناسينا نكونوا فكرناهم به نسيو، واللي ما سيتاش تسيي. Exactly. Voilà. هيا تصبحوا بخير، الله يعطيكم صحتكم. وميرسي كاع على les commentaires تاعكم. Merci les DZ.